السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد في قناة كات ديليس. واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير ومهنيين وفي صحة جيدة. بالنسبة للوصفة تاعنا نهار اليوم رايحين نخدموا احلى دجاج اللي هو تشيكن فرايس، يعني هو طبق امريكي الاصل، يخدموه بزاف في المطاعم الامريكية، يبيعوه هنا تاني في الجزائر في المطاعم الفخمة. يجي بزاف غالي بالرغم انه يعني مقاديره بسيطة وطريقة التحضير تاعو أبسط، وديك البنة يعني ما نحكي لكمش. قلت نشارك معكم الوصفة اللي يحب يجربها. دونك هنا أنا خديت زوج تاع لي زيسكالوب كبار، قطعتهم هكذا صغير، وانتوما تنجموا ديروا صدر دجاج. عندي تشكيلة من توابل، عندنا هنا رشة تاع فلفل عكري، انا استعملت الحلو اللي يحب الحار يدير الحار. عندي كمية تاع زنجبيل، دواجن تحب زنجبيل. عندي رشة تاع راس الحانوت، رشة خفيفة تاع فلفل اسود باش ما تجيناش حارة. وعندي كمية تاع الملح، وعندي هنايا كمية تاع الكوري اللي هي حرور هندية، ما ديروش بزاف باسكو تجينا حارة، دونك ما تكتروش منها. وهنا عندي كمية تاع الكمون وكمية معتبرة تاع الثوم الغبرة، تنجموا يعني تعوضوها بالثوم العادية بصح يستحسن ثوم الغبرة. عندي نص كاس تاع الحليب. دونك هنا نبداو على بركة الله، ناخذ علبة، يعني يستحسن باش ما نكتروش المعن دونك العلبة راح نخبو فيها، دونك يفو ميو نخدمو فيها الداخل. دونك كيما راكم تلاحظوا نحبط هادوك التوابل تاعي بهذا الشكل، نخلطهم مليح باش نتحصل على هذا الخليط، ونحبط فيه كميه تاع الدجاج. كيما راكم تشوفوا انا درت دو ترونش تاع لي زيسكالوب، قطعتهم، خرجت لي كميه لاباس بها ما شاء الله. وانتم خدموا على حسب عدد افراد العائله، تنجموا ديروا صدر دجاج، يعني لكم الاختيار واش ديروا. دونك هنا البنات واش راح ندير، رايحه نغطي عليها هاد لابواط ونخليها، اللي يحب يديرها في اللي يطيبها في الفطور، اللي يحب يديرها في الفطور يطيبها العشاء، كيما تحبوا. خلوها تريح شويه ونكملوا الوصفه والطريقه الاخيره. هنا نحضروا هذيك لافارين اللي نديروا فيها الدجاج. دونك عندي كاس فارينه، عندي نص كاس تاع لا مايزينا، يعني حتعطي لها القرمشه هذيك، وعندي نفس التوابل اللي درت مقبل بصح نقصوا برك الكميه ما تكتروش باش ما يجيكمش بزاف فيه توابل. وانا هاد المقادير راح نخدموا لي قيس ليسكالوب تاعي، وانتوما الا درتوا الدجاج اكثر كتروا الكميه ولا ضعفوا الكميه. دونك البنات اللي يحب يجيه قرمشه اكثر، يعني انا جاتني قرمشه مليحه يعني اكثر من هكذا ما نظنش، بصح اللي يحب بزاف لو كروستيون يعني هذاك لو كروكون يزيد في كميه المايزينا. دونك نخلط مليح، نسم الفارينه تاعي بهذا الشكل. دونك هنا انا خليت الدجاج تاعي حوالي ساعتين، حضرته فوق القهوه وقلت نخليه العشاء باش نطيبه. ناخذ هاد لاسباتول ونحاول كيفاش نصفيه بهذا الشكل. وهذا الحليب البنات لي تبقى لكم، الا حبيتوا ما ترميوهش حضروا به صلصه البيشاميل، واللي يحب ياكل به البولي هذا تاني تجي بزاف بنينه منكهه فيها توابل تجيكم روعه. دونك نخلط مليح. على فكره تاني حبيت نقول لكم اللي يحب ما يقطعش الدجاج تاعو هكذا، يعني يديروا طراف، ممكن يحب يدير دي كويس، اللي يحب يدير دي زيسكالوب هكذاك كبار، لكم الاختيار. انا حبيت نغير شويه، حبيت نقطعهم هكذا صغار يجونا بنان يعني صغار ومقرمشين. دونك شوفوا يفو تري تري بيان نخدموهم في الفارينه. انا هنا البنات باش نيكونوميزي شويه في الزيت، يعني ما ديروش كميه كبيره لانه راكم رايحين ترميوها من بعد ما تنجموش تستعملوها. دونك خديت كسرونه تجي صغيره ودرت فيها كميه تاع الزيت باش ما نديرش كميه الزيت بزاف. نتمنى تكونوا فهمتوني، لانه المقله تجي كبيره تاخذ كميه كبيره، باسكو لازم تكون الزيت غزيره. كيما راكم تشوفوا رموهم هكذا وحاولوا تقسموا، يعني ما ديروش كلش على ضربه باش ما تنقصش درجه حراره الزيت. انا قسمتهم على 3 دفعات قليتهم. دونك نخليهم يتحمروا، وها هي النتيجه البنات. كيما راكم تشوفوا الريحه ما نحكي لكمش، ريحه الثوم والتوابل جاو بزاف بزاف هايلين. انا قدمتهم بشويه تاع لي فريت، وانتم تنجموا ديروا معهم الرز، هذيك الوصفه تاع الرز اللي عطيت لكم لا دانفا تنجموا ترافقوا بهم، يعني يجونا مقرمشين من برا ويجونا طرايا من داخل وبزاف بنان. يعني للتغيير شويه من الاسكالوب المقليه العاديه
نتمنى تكون الطريقة والوصفة عجبتكم. ولا عجبتكم البنات ما عليكم غير تدعموني باشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو مع أقاربكم. نخليكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.